بسم الله الرحمن الرحيم. يا الله يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا رب. يا الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم يا رب. قل هو الله أحد. يا رزاق يا الله يا وهاب يا الله. يا حي يا قيوم يا رحمن يا رحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام. يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. يا مالك الملك يا مالك الملك. يا الله يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا رب. يا الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم يا رب. قل هو الله أحد. يا فتاح يا الله يا عليم يا الله. يا قابض يا الله يا باسط يا الله. يا خافض يا الله يا رافع يا الله. يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام. يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. يا مالك الملك يا مالك الملك. يا رزاق يا الله يا وهاب يا الله. يا حي يا قيوم يا رحمن يا رحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. يا الله يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا رب. يا الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم يا رب. قل هو الله أحد. يا فتاح يا الله يا عليم يا الله. يا قابض يا
الله يا باسط يا الله يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا مالك الملك يا مالك الملك يا رزاق يا الله يا وهاب يا الله يا حي يا قيوم يا رحمن يا رحيم اللهم ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز يا الله يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا رب يا الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم يا رب قل هو الله أحد يا رزاق يا الله يا وهاب يا الله يا حي يا قيوم يا رحمن يا رحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم الله لا إله إلا هو الحي القيوم يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا مالك الملك يا مالك الملك يا الله يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا رب يا الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم يا رب قل هو الله أحد يا فتاح يا الله يا عليم يا الله يا قابض يا الله يا باسط يا الله يا خافض يا الله يا رافع يا الله يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام
أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. يا مالك الملك يا مالك الملك يا رزاق يا الله يا وهاب يا الله. يا حي يا قيوم يا رحمن يا رحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. يا الله يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا رب. يا الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم يا رب. قل هو الله أحد. يا فتاح يا الله يا عليم يا الله. يا قابض يا الله يا باسط يا الله. يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام. يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. يا مالك الملك يا مالك الملك يا رزاق يا الله يا وهاب يا الله. يا حي يا قيوم يا رحمن يا رحيم. اللهم ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين. الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز.